فيما سامويل فيريو الإثيوبي في المركز الثالث. البراق السريع المغربي سفيان البقالي لا يتوقف عن انجازات بطوليه كلها باسم المملكه المغربيه، ما شاء الله. فاز بسباق 3000 متر موانع، ولكن المره دي في شيامن في الصين. المسابقة كانت متوقفة لأكثر من 4 سنين بسبب جائحة كورونا، ولما عادت كان نفسنا يكسر الرقم القياسي اللي هو برضه كاتبه باسمه في بطولة العالم الماضية ب 8 دقايق و3 ثواني. البقالي اللي فاز بأكثر من 15 ملتقى ماسي سابقا، النهارده برضه بيكتب اسمه من حروف من ذهب بالذهبية ما شاء الله على اولاد المغرب اللي مشرفين المملكه المغربيه ورافعين اسم العرب كلهم ما شاء الله. يعني في الغالب ما بيطلعوش غير من المملكه المغربيه. سفيان البقالي استحق الميداليه الذهبيه والمركز الاول في البطوله بتوقيت 8 دقائق و10 ثواني. وكان في مؤتمر صحفي سفيان البقالي كان بيقول اللي هو نفسه ويتمنى اللي هو يفوز بالميداليه الذهبيه ويكسر الرقم القياسي. اللاعب المغربي الاولمبي العالمي سفيان البقالي تفوق على مدارس كبيره جدا زي كينيا واثيوبيا ما شاء الله، عدائين بطريقه رهيبه، ولكن البراق المغربي يتميز بالسرعه والنديه والذكاء المحنك في هذا السباق. الف مبروك لسفيان البقالي والف مبروك لاخواتنا وحبايبنا المغاربه. اتمنى ان شاء الله في السباق القادم يكسر الرقم القياسي في عدد التوقيت باذن الله. يعني ان شاء الله نتمناها تكون مغربيه برقم قياسي يسجل في موضوع جينيس. طبعا سفيان البقالي بطل العالم نسختين متتاليتين في اخر سنتين ما شاء الله. النهارده بنتكلم بطل كمان بشيامن في الصين ما شاء الله. الف مبروك لسفيان البقالي والف مبروك لاخواتنا وحبايبنا في الاراضي المغربيه الشريفه. احبائي الكرام الفيديو خلص، حط لايك واشترك في القناه وشير الفيديو. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.